السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله المتتبعين الأوفياء قناة أطول الرحيم. وفي هذا يوم السبت الجميل إن شاء الله لا فيه شي تجارة غتثبت في هذا السبت. مرحبا بك. والاثنين تجي إن شاء الله، نتوما اثنين دي وحدة في السيارات. يلا السبت رسل العربون واثنين أجي إن شاء الله نكتبوا. مرحبا بك. هي طيروك في ثمن زوين، الزرقاء تباعتها الكحيلة فيها ثمن زوين بزاف، كاينة هي والمكان. مرحبا بك. ها هما بيناتهم 10 ديال المليون في الفرق. هذه 34 ونص، هذه 24 ونص. بنوات جداد، طوموبيل صباغه ديال الدار المليح. السي حمزه هو اتصلوا به. الفريق ها هو كلشي في انتظار ديالكم. راه جايبه عموريه زوينه تبارك الله. الاكستريم اخي الكريم، فيها البانوراميك، الديناميك، الاوتوماتيك مع لومبيونس هنا والكربون. ايوا ندرس العربون تبارك الله. داكشي نقي. شوف تبارك الله الفولون ضاربه 200,000. وباش تعرف السيد راه كان مهلي، ضاربه 200,000. راه الالمان وموتور كبير، ما تخافش منه، اوتوماتيك والمليح. الجوده ما تسولش على المليح. كاين نقا الله يبارك، كاين نقا، كاين المليح. الطوموبيل خدامه لك، بانوراميك المليح. دير لا نافيت تتشبع بثمن مخير. راه بحال 100 بحال 160 بحال 200. كل حاجه بثمنها. اللي ضاربه 100 لتحت راه كيقولوا لك 30 ولا 29. المهم كاين المليح. اتصل بالفريق الله يجيب التوفيق. والمكان راه مازوت 6000 درهم ضريبه. وكاين الاكس 1. مرحبا بالاخوان. المليحه الصباغه ديال الدار تبارك الله المليح. اخر ثمن 19 ونص. كاين هذه تبارك الله حتى هي 6 الخيل. وكاين. مرحبا بالجميع، حياكم الله. زورونا في قنيطره. ارقام الفريق ها هما، اتصلوا بهم ان شاء الله. راه غنركبوك، ولا كاين شي وحيده بحال هذه مرحبا بك. كاينش اللي يخسر لك.